السلام عليكم كاع خاوتنا احبابنا اللي راكم تشوفوا فينا و même اللي ما راكوش تشوفوا فينا راكو تراطيو. اليوم وين رانا؟ في تيبازا la Corne d'Or. واش نحكي لكم؟ مضرب agréable magnifique. راكم معروضين كاع باش تجيو لهنا وراهي تاع ازوبير كاينه وما كاش. ايوا voilà تما موراها كي نكملوا نروحوا direct نطلعوا معاك. voilà اليوم جيت لكم bien sûr نلعبوا des questions اللي لو كان تجاوبوا عليهم تربحوا معنا un chèque تاع مليون تهديه لكم شركة اجلي مواد تنظيف. voilà خوتي ما نطولش عليكم، هيا نروحوا نشوفوكم لا شاطرين وتربحوا المليون. تبعوا معايا. voilà رانا ندورو نمشي وتلاقينا بمدام مع بنتها حبوا يلعبوا معنا. السلام عليكم مدام. السلام خويا، واش راكي؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. لاباس الحمد لله. تعرفوا بك؟ واسمك؟ الاخت صبرينا. الله يبارك مدام صبرينا. وانتي واسمك؟ راشا. شحال في عمرك راشا؟ 8 سنين وشحال؟ ونص. حمق لي على النص، النص هادشي هذوك هو الصح. احكي لي مدام على l'endroit agréable اللي رانا فيه. l'endroit ما شاء الله، منطقة سياحية ولا اروع، يعني ما شاء الله. ماذا بيا الناس كون تجي تزور هذه المنطقة وتشوف الجمال ديالها الرائع الخلاب. صح c'est vrai. هذا واش والله ما شاء الله، صح. يعني منطقة ما شاء الله. ça fait plaisir، ça fait plaisir. عندك جانب تاع البحر وجانب تاع الغابة. هذه هي شتي كيفاش عندك جانب ما شاء الله، الجزائر ما شاء الله شابه، يعني invitation هذه قوة تاع الايحاء. شتي كيفاش تولي شاعر، تولي شاعر، تولي ترسم dessiner، انت ما تعرفش كاع ترسم، ترسم معنا. voilà madame شوف الله يبارك. voilà عندنا ثقافة عامة، نعم، عندنا تاريخ وعندنا sport. واش تخيل؟ انا خير تاريخ. قالت لك تاريخ. مدام فوزيه راكي واجدة la question تاع التاريخ؟ نعم خويا. صح ان شاء الله تكون facile ان شاء الله باذن الله. la question تاعنا في التاريخ تقول يعني نعم. حرب الفيتنام واش من العام بدات حرب الفيتنام وشحال دامت؟ خمي مليح concentrée. حرب الفيتنام واش من العام؟ واش من العام وشحال دامت؟ حرب الفيتنام على ما اظن، يعني معلوماتي يعني في التاريخ قوية، بصح نظرا للظروف العائلية يعني نقصت في المطالعة تاعي. c'est normal، مانيش نطالع كيما كنت، c'est normal. mais نظن ولما خانتنيش الذاكرة ديالي تقدر تكون في 1900. معليش madame، ça fait plaisir حنا كي شفناك ما ربحتيش معنا اليوم مدام صابرينا. Ça fait plaisir. الله يسلمك. Déjà كي شفناك ولعبتي معانا وجبتي لنا راشا شفناها aussi. Merci. C'est déjà beaucoup. وشني حنا دائما ما تروحيش يديك فارغين و surtout مع اجل ديما رابحين. OK madame اجل ديما التنظيف يدير لك هاد le pack sac de shopping فيه les produits اجل. واش تقولي لنا؟ نشكر اجل الله يسلمك على هاد كيما نقولوا على هذه المبادرة اللي قام بها، ونشكركم على حصة خرجه وفرجه، ويعطيكم الصحة وربي يعاونكم. الله يسلمك. بارك الله فيك. الله يسلمك وربي ان شاء الله يشد لك في راشا تكبر وتولي لك ان شاء الله. يعيشك خويا. ما يقول لك حاجة كبيرة. يعطيك الصحة ومعرفة خير ان شاء الله. الله يسلمك. على خير. Voilà كيما راكم تشوفوا في هذا l'endroit magnifique تلاقينا بانسان magnifique. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام. كيف حالك؟ رحيم ان شاء الله. Ça va شوية مليح؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. يعرفني تسمى لاباس، تسمى عارف كاع واش كاين واش ما كاش. Voilà شوف قول لي واسمك قبل ما نبدا. ايوب بوعشة. ايوب خويا الله يبارك. ايوب انت واش دير في حياتك هكا؟ طالب جامعي سنة اولى طب. طب médecin خويا. شكون مريض ولا ما كاش؟ ليك ما عنده كذا من دوك ايوب ي examiner خفيف. الله يبارك. ربي ان شاء الله كيما يقول لك نشوفوك un grand médecin جراح pourquoi pas. ان شاء الله. Ça fait plaisir خويا ايوب. Voilà ايوب شوف تبعني مليح. عندنا ثقافة عامة، عندنا تاريخ، عندنا sport. واش تخيل؟ Normalement مادام ماني jeune sport هي القريبة. Sport خونا ايوب قال لك sport. شوف ان شاء الله la question تكون سهلة وتعرف تجاوب وتربح معايا المال ان شاء الله. OK mon frère ايوب راك واجد la question تاع sport؟ ايوب هو شوفي ايوب شوفي خلاص انا نشوف فيه. Très bien. Voilà la question تاعنا في sport تقول تبعني مليح. La talonnade الشهيرة تاع ماجر. قول لي la date exacte اللي ماركا فيها la talonnade وواش من الماتش؟ Normalement الماتش تاع la finale تاع Champions League صح بين بورتو وبايرن ميونخ. Très bien. عطيني la date. 1984. معليش خويا ايوب. عباك باللي حنايا malgré اللي يخسر يربح. مع من؟ مع Aigle. خويا ايوب، Aigle يهدي لك هذا le pack، تفضل، ان شاء الله تفرح به العجوز، فيه les produits Aigle et tout. À la fin واش تقولنا؟ بارك الله فيك انت اولا، فريق العمل اللي ما يبانش للمشاهدين بارك الله فيه، en plus الاك يعني اللي راهو يمشي ب les émissions صغار اللي يدير فيهم، ربي يعاونوا ان شاء الله النجاح ليكم للحصه تاعكم والاجل وكاع اللي ساهموا في هذا. الله يسلمك، merci beaucoup ايوب. بارك الله فيك خويا. تلاقاو ان شاء الله. هاي خلاص، الله فيك، السلام عليكم. Voilà، كيما راكم تشوفوا رانا هنايا، رانا ندورو سرقنا فاميليا حبوا يلعبوا معنا. السلام عليكم مدام. وعليكم السلام. واش راكي؟ لاباس شوية؟ الحمد لله. لاباس الحمد لله. نتعرفوا بك؟ اسمك؟ فوزيه. مدام فوزيه، الله يبارك. وانت واسمك؟ ماريا. ماريا، شحال في عمرك ماريا؟ 11. الله يبارك. وانت واسمك؟ حكيم. حكيم، حكيم ما عطاش بالترويشه لاصحابك راهم يشوفوا فيك. Voilà، عندنا ثقافة عامه، تاريخ، وعندنا sport. واش تخيري مرة؟ ثقافة عامة. قلت لك ثقافة عامة، واجد حكيم؟ كي واجدة ماريا؟ مدام كي واجدة؟ إن شاء الله. ال question تاعنا في الثقافة العامة تقول، تبعوني مليح. أعطيني أعلى قمة في العالم. قمة جبل العالي في العالم، وين جاي exactement؟ خمي مليح madame، concentrée، بالك فيها خير. Oui. صح. أعلى قمة في العالم هي إيفرست. Très bien. في جبل الهيمالايا في آسيا، في قارة آسيا. أي سوا سوا. Normalement ايفرست على قمة. Est-ce que راهي سوا سوا؟ انا نسقسي فيكم، راهي سوا سوا؟ راهي سوا سوا. مدام مبروك عليك، ترفعي معانا مليون يديولك Aigle مواد تنظيف. مدام فوزيه مبروك عليك، ربحتي معنا un chèque تاع مليون يهديولك Aigle مواد تنظيف. واش تقولي لنا مدام؟ تفضل. Merci beaucoup، يعطيكم الصحة. نشكروا Aigle، نشكروا حصة خرجه وفرجه، toujours نشوفوها. الله يسلمك. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. الله يسلمك. واش تقولي لنا ماريا؟ نشكروا Aigle، نستعملوه بزاف، خاصة هذاك الصابون تاع من؟ تاع Aigle تاع citron. Très bien، هاي خلاص. حاكي مايا زيدوا لنا كلمتين. انا نادي فرحاتي صحابي كامل اللي يقراو معايا. عجب كاع جيراننا حنايا وكاع اللي نحبهم. هاي très bien. حكيم شو صحابو عباك دوك ما يدخلش يقرا، خلاص c'est bon، خاطش خلاص ولا star، c'est bon. حكيم مبروك عليك، مدام مبروك عليك، مريم مبروك عليكم. يعطيكم الصحة. Voilà، ربحوا معنا عائلة مدام فوزية، عقوبة لكم ان شاء الله كي نتلاقى بكم ونربحكم المليون. ان شاء الله تكونوا جوزتوا معنا وقت شباب وجوزنا وقت خفيف كما يقولوا. وما تنساوش حاجة اللي همنا حنا هو انتم.